تشوه القدم القفداء أو قفد الكاحل. تشوه القدم القفداء هو حالة تصيب القدم والكاحل حيث تتثبت القدم في وضعية هبوط للأسفل أو ثني أخمصي، ويتحدد مجال حركة القدم للأعلى باتجاه قصبة الساق، أي يصبح من الصعب ثني القدم ظهرياً. قد يكون القفد خلقياً أي يحدث منذ الولادة، أو مكتسباً إذا تطور لاحقاً في مرحلة الطفولة أو كشخص بالغ. تحدث هذه الحالة بالتساوي بين الرجال والنساء، ويمكن أن تحدث في قدم واحدة أو كلتيهما. يمكن أن تكون وضعية القفد أثناء المشي أو المشي على أصابع القدم إما بسبب القفد الحقيقي، أي أن الكاحل في وضعية ثني أخمصي، أو القفد الظاهري حيث يكون الكعب بعيداً عن الأرض ولكن حركة الكاحل طبيعية. يشاهد القفد الظاهري كمعاوضة لمشكلة في مكان آخر، كمشاكل في مفصل الورك أو الركبة، أو قد يكون بسبب تفاوت طول الطرفين السفليين. يمكن عادة تصنيف القفد الحقيقي إلى 4 أنواع أساسية: قفد على حساب العضلة التوأمية، قفد على حساب العضلة النعلية، نعلي توأمي، وقفد بسبب عظمي. لمحة تشريحية. العضلة التوأمية هي أكثر عضلات الساق الخلفية سطحية، وتشكل الجزء الأكبر من ربلة الساق. تنشأ كرأسين من عظم الفخذ. ينشأ الرأس الأنسي من السطح الخلفي السفلي لجسم الفخذ، والسطح الخلفي للقمة الفخذ الأنسية. ينشأ الرأس الوحشي من السطح الجانبي العلوي للقمة الوحشية لعظم الفخذ. يجتمع الرأسان معا ويتحدان ليشكلا بطنا عضليا واحدا، تشكل أليافه تدريجيا صفاقا واسعا. يضيق الصفاق تدريجيا ويندمج مع ألياف عضلة أخرى أعمق هي العضلة النعلية لتشكيل وتر كبير يسمى وتر أشيل أو العرقوب، يرتكز على السطح الخلفي العلوي لعظم العقب. العضلة التوأمية هي عضلة مسنية قوية للقدم أخماصيا على مستوى مفصل الكاحل، كما أنها تسني الساق على مستوى مفصل الركبة. تنشأ العضلة النعلية من الجانب الخلفي من عظم الزنبوب أو قصبة الساق، ومن رأس الشظية، ومن الصفاق الرقيق بين الشظية والزنبوب. تمتد إلى الأسفل على الجزء الخلفي من الساق وتقع تحت العضلة التوأمية مباشرة. أحد العضلتان معا عند وتر أشيل يرتكزان على الجانب الخلفي من عظم العقب. العضلة النعلية الإضافية هي تباين تشريحي نادر، يظهر عادة ككتلة من الأنسجة الرخوة منتفخة في الناحية الأنسية بين الجزء البعيد من القصبة ووتر أشيل، وقد يعتقد خطأ أنها ورم أو آفة التهابية. يجب أخذها بعين الاعتبار بحال وجودها عند تدبير القدم القفداء. تتمثل وظيفة العضلة النعلية الأساسية في ثني مفصل الكاحل أخمصيا. العضلة الأخمصية غير موجودة عند 7% من الأشخاص، وهي عضلة صغيرة ثنائية المفصل. تنشأ مباشرة فوق منشأ الرأس الوحشي للعضلة التوأمية على عظم الفخذ. يسير وترها ظهريا على النعلية وأمام التوأمية إلى الجانب الأنسي، ويرتكز على الجانب الأنسي الداخلي ارتكاز وتر أشيل. في حال القدم القفداء من المهم تحديد الوتر الأخمصي وقطعه أيضا للحصول على النتيجة المرجوة من العمل الجراحي. الأسباب: يمكن أن يحدث القفد بسبب تشنج في عضلات الربلة، والتي قد تكون علامة على اضطراب عصبي مستبطن كالشلل الدماغي، السكتة الدماغية، الرد على الرأس، أو اختلاط ما بعد الجراحة. يمكن أن يؤدي وجود بروز عظمي على حافة مفصل الكاحل بسبب عرن عظمي أو بسبب كسر أو تنكس في المفصل إلى حدوث اصطدام عظمي بين الكاحل والزنبوب، مما يؤدي إلى حدوث القفد. قد يؤدي تثبيت القدم لفترات طويلة بوضعية القفد، كما يحدث بعد التجبير إلى حدوث التشوه. غالبا ما يكون التفاوت في طول الساقين سببا لحدوث القفد المعوض أحادي الجانب في الطرف القصير. قد تؤدي الإصابات الرضية والحروق وعمليات تطويل الأطراف إلى حدوث القفد في الكاحل. ارتداء الأحذية ذات الكعب العالي بكثرة. الداء السكري. تشوهات القدم الخلقية كالقدم الحنفاء. قد يحدث القفد عند الرياضيين بسبب زيادة في حجم الألياف العضلية، مما يقلل مرونة العضلات. وهناك قفد مرتبط بالنمو السريع للعظام دون استطالة متناسبة لعضلات الساق. التشخيص: تشخيص القدم القفداء هو تشخيص سريري بشكل أساسي. سيسألك طبيبك عن قصتك المرضية ومتى حدث التشوه. سيقوم بملاحظة مشيتك وسيجري فحصا سريريا دقيقا. سيقوم بتقييم مجال حركة الكاحل عبر تقييم الزاوية بين الحافة الجانبية للقدم والحافة الجانبية للساق. القيمة المتوقعة لزاوية العطف الظهري عند الولادة هي 75 درجة. مع تقدم الطفل في العمر ستنخفض هذه القيمة إلى ما يقرب من 20 إلى 25 درجة عطف ظهري في سن الثالثة،
وحوالي 10 إلى 15 درجة عطف ظهري في سن 10 إلى 15 سنة، وحوالي 10 درجات في سن 15، وهو ما يماثل زاوية العطف الظهري عند البالغين. عند محاولة قياس هذه الزاوية عند الأطفال قد يجد الطبيب أن الطفل يدفع يده بقدمه. يمكن للطبيب التعامل مع هذا بسهولة عن طريق مسح باطن قدم الطفل بيده. نتيجة لذلك يمكن للطبيب أن يتلاعب بالقدم أثناء تشتيت انتباه الطفل والحصول على القياس الدقيق. يتيح استخدام اختبار سيلفر سكيلد للتفريق بين القفز على حساب العضلة التوأمية والقفز على حساب النعلية. بالحالة الطبيعية يوجد عطف ظهري طبيعي عند بسط الركبة وعند ثنيها بزاوية 90 درجة. في القفز على حساب العضلة التوأمية فقط يكون العطف الظهري للكاحل محدودا والركبة مبسوطة، لكن مع ثني الركبة يكون هناك عطف ظهري طبيعي. في حال مشاركة العضلة النعلية بالقفز يكون العطف الظهري للكاحل محدودا والركبة مبسوطة أو مثنية. إذا كان العطف الظهري محدودا والركبة مبسوطة ومثنية وكان هناك توقف مفاجئ وقاسي في نهاية العطف، يجب الاشتباه بالقفز العظمي. تطلب الأشعة السينية لتحديد ما إذا كان وضع العظم يتعارض مع حركة الكاحل. العلاج. سأستعرض خيارات العلاج المختلفة لقفز القدم والتي تشمل تمارين التمطيط والعلاج الفيزيائي، جبائر خاصة لتصحيح القفز، التجبير المتتابع، والجراحة. في حالات القفز الخفيفة إلى المتوسطة يمكننا البدء ببرنامج تمارين تمطيط واسع. تعتبر تمارين التمطيط أساس علاج القدم القفزاء، والاستعانة بمعالج فيزيائي أمر ضروري. تشمل التمارين الشائعة: تمارين تمطيط العدائين، تمارين تمطيط العضلة النعلية، تمارين التمطيط على اللوح المائل، تمارين الشد باستخدام الأشرطة، بالإضافة إلى دحرجة الربلة على الأسطوانة المطاطية. في حال وجود تباين في طول الساقين يمكن رفع الحذاء باستخدام ضبانة سميكة بالتزامن مع تمارين التمطيط ريثما يتم إصلاح فرق الطول. إذا لم تنفع تمارين التمطيط فيمكن للمريض أن يبدأ التمطيط الديناميكي باستخدام جبيرة ديناميكية، وهي جبيرة مزودة بزنبرك شد. في الحالات الأشد عند الأطفال يمكن استخدام التجبير المتتابع لتحسين مجال حركة الكاحل. تشمل هذه الطريقة سلسلة من الجبائر المتتالية باستخدام الجبس الذي عادة ما يتم تغييره أسبوعياً. يمشي معظم الأطفال على الجبيرة. عند تطبيق الجبيرة يحدث تمطيط تدريجي حتى الوصول إلى المجال المطلوب للحركة. تعتمد مدة التجبير على شدة تحدد الحركة والسبب والعمر. عادة ما يرتدي الأطفال الأكبر سناً الجبائر لفترة أطول من الأطفال الصغار. عموماً مدة العلاج تتراوح بين 4 أسابيع إلى 6 أشهر. العلاج الجراحي. يجب أن يركز التصحيح الجراحي للقفز على السبب الأصلي. في القفز العظمي يجب إيجاد حل للاصطدام العظمي من خلال استئصال العظم الزائد أو تبديل المفصل. من المهم الانتباه أنه عندما يكون سبب القفز عظمياً قد تحدث تغيرات في نسج الرخوة تسبب قفزاً بالتزامن مع القفز العظمي. لذلك عند استئصال العظم البارز من المهم تقييم وجود انكماش في نسج الرخوة وتحريرها حسب الحاجة. تطويل وترقاشيل. تشمل خيارات التطويل ما يلي: سحب وإطالة العضلة التوأمية. يستهدف هذا الإجراء العضلة التوأمية فقط، ويساعد على إرخاء الألياف العضلية المتصلة بوترقاشيل. يتم استخدامه في حالات القفز التوأمي فقط. الطريقة الثانية تسمى التطويل عن طريق الجلد. في هذا الإجراء يتم عمل شقوق صغيرة في الوتر من خلال الجلد باستخدام طعنات صغيرة. يقوم الجراح بعد ذلك بإمساك القدم وشد الوتر بإجراء عطف ظهري قسري للكاحل. عند الشد تتباعد المناطق المقطوعة عن بعضها لتطيل الوتر. تعرف الطريقة الثالثة باسم التطويل بشكل حرف زد، وهي الأكثر شيوعاً. يقوم الجراح بعمل شق على شكل حرف زد في الوتر، ويطول الوتر بالطول المطلوب ثم يعيد وصل الوتر. عند الأطفال الذين تقل أعمارهم عن 2 وضع وترقاشيل يصلح القفز. إنه قطع كامل في وترقاشيل وليس تطويله. يجرى وضع الوتر عبر الجلد بشق صغير جدا، ويشفى الوتر عند الرضع بشكل كامل خلال 3 أسابيع. قد تكون هناك حاجة إلى مثبت خارجي لإجراء تصحيح تدريجي لتشوه القفز إذا كانت حالة الجلد ونسج الرخوة فوق الوتر سيئة، كما في حالات القفز الناجم عن الحروق مثلا، بسبب صعوبة إجراء التطويل الجراحي. يستخدم جهاز التثبيت الخارجي أو ما يدعى بجهاز أليزاروف قضبان محلزنة تربط قصبة الساق بمقدمة ومؤخرة القدم. يتم تطويلها بمعدل 3 إلى 4 ملم في اليوم، وتعطي تصحيح 1 درجة تعاطف ظهري لتصحيح القفز. التعافي بعد تطويل وترقاشيل. ستحتاج ارتداء جبيرة لمدة 6 أسابيع على الأقل بعد الجراحة. الوقت اللازم لشفاء الوتر عند البالغين من 6 إلى 8 أسابيع،
وغالبا ما يحتاج المريض بعدها إلى العلاج الطبيعي للمساعدة باستعادة القوة ومجال الحركة. قد يستغرق الأمر عدة أشهر حتى تتمكن من المشي بشكل طبيعي. يمكنك قيادة السيارة عندما تكون قادرا على الحركة والتحكم في قدمك وكاحلك، ولم تعد تستخدم العكازات ولم تعد تتناول الأدوية المسكنة للألم، عادة بعد 4 إلى 6 أسابيع. تعتمد العودة إلى العمل على طبيعته. إذا كنت تجلس في العمل فقد تتمكن من العودة في غضون أسبوع إلى أسبوعين، لكن إذا كنت تقف على قدميك في العمل فقد يستغرق الأمر من 6 إلى 8 أسابيع. أما إذا كانت وظيفتك مجهدة فقد يستغرق الأمر من 3 إلى 6 أشهر. بعد 4 إلى 6 أشهر قد تتمكن من العودة إلى النشاط الكامل، ومع ذلك يجب أن تدرك أنه يجب أن تبقى حذرا، لأن التعافي التام لا يحدث إلا بعد عام كامل من الجراحة. عند الأطفال يستغرق التعافي الكامل من 3 إلى 6 أشهر. يمكن أن يمشي طفلك في الجبيرة في غضون أسبوع. عادة ما تحتاج العودة إلى المدرسة ما لا يقل عن أسبوع إلى أسبوعين قبل أن يشعر الطفل بالراحة الكافية لركوب الحافلة والبقاء في المدرسة طوال اليوم.